وحدة ربي وعلى النبي صلينا، وحدة ربي وعلى النبي صلينا. جيتكم زاير يا ناس قسنطينة، جيتكم زاير يا ناس قسنطينة. وما درت فينا. مساء الخير أخي، معك التلفزة الجزائرية من حصة صبر وآراء. وش هي الحاجة اللي تنصح بها المشترية تاعك؟ درك شي واش راح نقول لك، انا ما نقدرش نقول لك كاينه الغالية par exemple كيما نقولها مادام دخلتي لهنا كاين كلش original. على بالي في مش في متناول الجميع، بصح est-ce que يمشي يستهلكوهم بزاف المشتريه؟ bien sûr يستهلكوهم normal، تما عادي على كاين الناس تما كل واحد par exemple واش حاب. كاين كيما نقولوها البارفان رخيصة، كاين بارفان غالية. تفضلي معليش. par exemple انت دوكا واش حابة تشري، شي الحاجة اللي راهي تخصك تنصحي بها؟ fond de teint، des fards à joues، هكا maquillage، même صحاباتي يحبوا يديروا، c'est pour ça جينا لهنا على بالنا بلي عنده de très bons produits. مساء الخير، معكم التلفازه الجزائرية. نشوفوكم باللي راكم قاعدين نشوفوا في les parfums وكلش، ممكن تقولوا لنا واش هي الحاجة اللي تجلبكم خاصة في الصيف les parfums، est-ce que العطور؟ qualité تاع les parfums plus. حابة نسقسيكم اخي، نتوما كي تجيو تشريو بارفان يساعدكم ال prix سما normal؟ généralement كي نجي نشري un parfum donc مادام كي حتشري حاجة originale ما كاينش حاجة تشري، ما باليش انا تسمى تعرفي déjà تعرفي قيمتها وتعرفي la valeur تاعها، donc peu importe le prix donc. وما تشريو la qualité voilà voilà. شكون اللي قاعد يصور فيك اختي؟ ماشي اللي يصوروا فيك، تصوروا فيا. علاش قاعدين يصوروا فيك؟ خليني ما خلصتش، ما خلصتش تفهموا على خاطر هذه c'est ماشي خدمة ديروها لي des gens. ما تخلصيش. ما خلصتش ما شتكي ما على تصوروني هكا دبر راسك. انا ما نخلصش خويا ونعيكم روحوا la police، روح شتكي يا خويا. انا يعرفوني، انا قلت لكم نعيكم شتكوا، روحوا شتكوا. مازال sûr ما تسلكيش؟ ما نسلكش، ما نسلكش، ما نسلكش. علاه راكم تبيعوا باطل هنا؟ كي لاباس؟ اي راني لاباس. merci pour le produit. ربي يعيش. je parle sérieusement، je parle sérieusement. يجيو ناس لهنا يشريو تفيلميوها. ومن بعد شكون اللي قال لك فيلميناك اختي؟ فيلميتوني. فيلميناك. فيلميتوني، انت تحمل la responsabilité، مانيش حاطه. هذه folle هذه اختي. ما خلاش، ما خلاش اشتكيني من حبيت ما خلاش. ما تصورني، ما تصورنيش خويا، الله يعيشك، الله يعيشك ما تصورني. انا ما خلاش هادو ما نديهم، c'est mon anniversaire. باش نعطيك anniversaire تزيد عليا. صوروا فيا في وجهي. ما صورناكش. ما خلاش، ما نخلاش. وروح اشتكي، لا لا روح اشتكي وهم يعرفوني وجيبوا واش حبيت نشوف ما نمشي. رواي وين نهضر معاك؟ رواي اسمعي. ما خلاش، ما نهدرش، ما نخلصش، ما نخلصش. ما تخلصيش. ايه ما خلصش، روح شتكي. تسنديش عليا. روح شتكي، روح شتكي، روح جيب لي حبيت ايا اتقني. ما تشينيش وما تفيلمينيش، ما تفيلمينيش. يدير واش حاب. اش بيك؟ انا ما صورناكش. لا لا. Non mais quand même، quand même. émission ما فيو ما درتو والو. بصح quand même ماشي à ce point تدي حوايج ما تسلكهمش. يفيلمي فيها ماشي ما كاش فيها. Thank you. ان شاء الله رمضان هذا يفوت علينا بخير ان شاء الله، ان شاء الله نكونوا كما نقولوا ديما زاهيين هكا وديما فرحانين ان شاء الله في الجزائر. وحد ربي.